السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاي لكم النهاردة وبقول لكم يا جدعان، أنا مش بتاع بطاطا. أنا مش بتاع بطاطا، الحمد لله. كل اللي بقوله الحمد لله في تحليل الماتشات، في كلامي على الأهلي والزمالك وبيراميدز. الحمد لله ماشي وصح وكويس. واتمنى تتابعوني وتشوفوا فيديوهات. انا قلت لكم قبل كده ان السنه دي ما تخافش من الزمالك، السنه دي هتخاف من بيراميدز، لان الماتشات في الدوري يعني عامه كده كده اي ماتش سهل ان انت تتغلب وسهل ان انت تفوز. كاهلاوي زملكاوي بيراميدز ايا كان من الفرق الثلاثه، بس كانت في حاجه سلبيه عند بيراميدز ان في ماتشات بتقع منه ونقط بتقع منه. زي الستة بونت بتوع الزمالك دول كانوا اساسيين بيقعوا منه. بس النهارده البيراميدز بيفوز بثلاثيه بسهوله على نادي الزمالك، وبيحافظ على صدارته للدوري. وفي نفس الوقت هو ماشي كويس، وتعادل معاك انت كنادي الاهلي. المفروض ان انت كنت بتاخد منه التلاتة بونت دي، في نفس الوقت هو خد منك بونت. اتعادل معاك. فالسنه دي زي ما بقول لك ايه، لا من بيراميدز ما تقلقش من الزمالك، لان الزمالك عامه بقى التالت في الدوري، ما بقاش هو التاني للأسف. غريمي بقى هو التالت، ما بقاش التاني. السنة دي أنا بنافس بيراميدز، هو قادر على العودة إن شاء الله. أنا أتمنى الزمالك، بس لا أنا بقول لك بيراميدز السنة دي هو التاني. وكمان ماشي كويس في افريقيا، لانه عنده سكواد محترم. لما بدأوا يفكروا في نفسهم بس ويبعدوا شوية عن الاهلي شوية، خلي بالك، لان هم اللي انا كنت شايفه النهاردة في الشوط الاول، الحمية اللي كانت عندهم مش هي الحمية اللي كانت في ماتش الاهلي الماتش اللي فات. بس خليك ان انا اعتبر ان انا اهلاوي وان انا شايف كده عشان الزمالك بس محدش اكيد بيحب ان هو يتغلب. وانا بقول لك ان بيراميدز يخوف السنه دي في الدوري بالذات يخوف في حته المحافظه على النقط اللي انت عماله تفقدها. والزمالك بتقع منه طبعا. الزمالك بقى تالت او رابع ايا كان ترتيبه، خلاص يعني انت بتعتبر نفسك دلوقتي في البطولة الافريقية انت وبيراميدز. الزمالك اتعود على الكونفدرالية، واتمنى لهم برضو هم عشان لو هم عايزين يرجعوا يفكروا في الزمالك، مش يفكروا في الاهلي، علشان يقدروا يرجعوا، وعلشان يكونوا الزمالك اللي احنا متعودين عليه واللي احنا عارفينه. واتمنى الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتظروني في فيديوهات تانية برضو للتحليل للأهلي ان شاء الله يوم الحد بإذن الله.